الحمد لله. اطمئن، فلو بلغت ذنوبك عنان السماء وزبد البحر وثقل الجبال ثم أتيت إلى ربي جل وعلا منكسرا تائبا منيبا محققا للعبودية مقلعا عازما على ألا تعود للذنب نادما منكسرا، فإن ربي يقبلك، وإن ربي يرحمك، وإن ربي يجعل الذنب حسنة. لكن عد إلى الله. إذا أتاك الشيطان فقال ذنبك كبير، قل إن ربي هو الكبير. وإياك أن تعتقد أن ذنبا لا تشمله رحمة الله ما دمت في الحياة. الذنب الذي لا يغفره الله أن تموت على الشرك عياذا بالله. لكن ما دامت روحك بين جنبيك فإن جميع الذنوب والخطايا إذا حققت التوبة النصوح فإن الله يقبلك، فلا تستكثر الذنب، فإن الله هو الكبير المتعال. أستودعك.